جمر كده خلاص قرر نرى جمر كده تملكم ما سلام سلام كورة جواز مزاهم الله ودو صايت بالبرازري تعمل حركة يمكن تصير شكرت لوجه سلام سلام كورات تخاطرتنا باركسكم تلمد نحنا مسخم علينا داويت ود هايله حقاوي انا بعلي مسخم لهم حاصير قرص راس ناي تيك توك كوز والله حاصير عامل شاي تيك توك حيزنا لكم بس لا سلام سلام ممج أنا سلينا ما سدت كذا سبات يوم مساجلو تعمل بزعلا سدت بحق زي حسبني صحف النيره حقيقة بهاجر زلو هو يسمعني أنا من باجي مسرح سلام سلام إنكم هنا كبرات حوات مباركة Oh my goodness. Oh wow. زين تسرحنا خاصة. أنت مسرح هذا برضه. بس أنا زاني يجي لك بس. أجن زي إذا واير زي صار لا زي دم صين زم صازيا. هذا سلام لازم لا زادش تمشي. هذا برو. نعم أنا أطلع تلو الله أطلع. هلو. أوه داويت با. ألو ها يزهون يوم نمسادون كذا داويت دلو قلت بلان لا. سير. هو لا يلا هذا سب يلا بلا بلان زلا سري كونه. ciao با. زي ما الله سلام سلام كورة جماعة مساهم الله أنا عوهم في مالتي ترديهم يا عينا لكم متنا لنا حدشين سريع نجمر جدو حد صارت فيديوهات الناس أصحابنا زنا قاعدين فيديوهات حنا لكم متنا لنا مساهم لنا نحن معنا سلازي أنا ما أقول نجلو خبركم كسر سكتة أنا كويلة سلام كويلة سلام كورة تخاطلتو كلاتكم سلام لهم كما يوعلكم كم تبوزوا عنا تبوع لكم كتكونوا تسفى نقبر كتيلة زخنا فيديوهات زحلنا هنا لو مزانا إلنا زمتناين وما مهرتون خونا خلا كم زي كبلوت صاحب زيادة كلهم حقاوي مسا حقاوي زخنا كلهم تحاول عجزية ليدي دابيستا زمرسو طيعتا يكون ساعة أتينا نفرد لنا توقف ليت من دريم دابيستا قرم وصح لنا عوراتي مسلو يا تو أنا بدنا مرة دائما أنا أبي دام طلنا ورجع قلنا يا مبارك سابجا نخمس جمر تحيزنا مش نازل لنا أنت مسحب زبلنا يا أبجي أنا حبينا هذينا باي زوي ده مشكلة أنا رأي هذي جاء أنا عايز حق ندايري نايتا فيديو كنا ولا يدوم سبعة كنا إذا نايل سلفانا نازيا سلفان مسايب تيك توك تقدر ترجعها أو تام حزة حجي وين هذا بيشتغلك أو حجي أول هنا كل إذا لنا ولا نايزر أول فتني حجي تيم كنت تسلم تاني إنه حبشاريم كم حبشاريم زد أولو ولا سلمت نورمال اللي ما يفلتني هنا يقول لك كنت تخونه خول تخونه خول ونيني حبشة زيكون يا مسا عندك عسو حبشة خم تصرفوا تردي واسي نتاكم من دعتها حتى حارة ودي قلت أبي لنا فيديو حبشة بخسرنا تضحينا إلى شير اللي هو أفتنا تقوم أنت على ود انتايلو مبزاناتك حسابنا زين نبي له صوري تابنا تيك شير له بتوزع ما قدرت تقوم أنت استخدمته مالتي حسابه مهم مالتي الله أي تخيل نكو أبتا تيك توك أبتا كومنتي أوه زلوا زحك كومنتي أنا ما أعرف لسبب ولا بزهون شو بزهون بحاجة كومنت صحف قل سبات اللهم من أنتي بركة سبات بهم التعرض يعني كذا عرفهم بتعمل خبيم صوت على تندي
يا بايزوي كده قبل تصنحيو أنا كمان كم يتقرر مثلا نايت كومنتي عتياتوس بتمسيو مسألته بزح سبب أنا كوي تقررهم صنيحة كن سلا تقررهم قررني بمقررهم يتقررين كنت قدد مالتي بمقررهم كم يتقررين أوكي ده مسكن أتقطع على فيديو من الوقت الساعة تقررمتنا برد زقر ما يكون داويد نعبق دفنا جهرك زقر ما يكون أوه إن شاء الله ود معلي أخفت واقري أنا إن شاء الله ما تعطيكم زلا هلا وينو ليك أسألي كذا تيك توك تعرفين قلت ذاته لي ولا بقدر هلا وينو ليك أسألي يقولوا أقول لي قلت لي ستسألني وتكبر من على هذا الناس الناس قصير أنا عبد المسار أعتقد تتصلوا سب كله غني تتصلوا قبل كده خلاص إنت ويا وش صار اللي قلت صراحة بدنا نفضوني صراحة زين تصرف اللي عندك معي هذا غلط هذا بس الجديد هاي الصراحة تصرفي تقولي حبش أنا ريتك شباب زقوار جاك شلها مشكلة بعلتي لا قادم بالو شاء الله هنا أفضل بعلتي جوجرم بالو أصلا نبيهم كده ما بعد تريلاس يا سدت زي تخليه شلا تفضل تخول شلاس مر أتولى تعرف زي لهم اليوم دكتور مركز أنا أنت اللي ترتيره لا نعم تسوي حتى نص سفر هيت كم زي خيس أرفوا مر تمزخفوا خاصة تمزخفوا للسبب بزعدني بزعد أنت اللي تفكت مرة حبلها سامكو تعرف معكم كما فريق تمزخفوا للسبب حفشة وشلا مشكلة يا أخي شلا والمشكلة كنا نايد قريب يا حيش أي تعرف إن شلا عندي دكتوري من قطعي من قلقين بل كلاي شلا أنا شلا على ميكس بالو أديم دكتور عندك تقول رقمات مش تعرف تحمق ما عاد شحال كم أفورك تحسك أفورك هاي تعرف مش ما عاد أديم دكتور أفورك تعرف شوي نيدا قدامي ممرنا يهول نايت تعرف هو نسوا ممر نايت سليو ممر نايت تعرف هو نايت تعرف أب نيزرلانديز ما نبركها بلجيم عفشة رهبك كائن عفية نزار ربك كائن شهن ستي أبيتونا نوربنا إحنا أكو سلام هاي إحنا قعوق تجارنا كنا لك أيهوب ولا يا بجو أنا مناي أرجع زارب ترحل قال وزخنا ريتي كذي هذا أنت ولا من الوقت زي تتكلم كنت تخيل تيك توك ويكاد تتكلم دخينا أتذكروا تعرفوا ولا لا وين شرب ترى الناس بزح كتعرف سمينا شرب عندي عنده ورا طلع عنده يجيب بزح أي تلاني مري تعرفوا كوكون خليهم بزح حدا قلنا تعرفوا أي كون نتصرفوا غنجيب قول فراس أقوله قلنا أولين تعرفوا لا كلا عنده شلا عندك شلا هلك وعي داويت هلك أزيم سي وعي أكستايز لهم كم زلا كمش أب عاد حبرات السبسي أقول أب عدهم على لهم زي مش حقد عشرين له هم عيني معبا جاي هم داتيو حبكم زي في أنا مع الجلا مع عندكم نايكم قلت كان سلسة قد يفكات صرفي قدفو اليوم كودان مالتي لعوازي من يجبهل جوجو عفورك بعلو اليوم حماوي تعرفهم عباي بقى لك حاجات أفهم بهارس أفورك سينا هو شبيه تبدأ عشتو على رزول ما يرى كيف ترى أنا شبيه ولا لا بعلمي كام جذب هلو زي فضم بعلمي شوف أنت أهم شيء خليه يتصرف مليان كده كده يتصرف أنا مو مفكر بزم حاجة تصرف زي تلاهم زلكان عندنا شلا نورمالي سيلكا نقول دعرا وش من حد يلا ديموس قد تصرف ده أنا يتصرف مني برو ده اللي تصرف قل كم أنت يا زي كنت هم يأخذ في الطوال ده ولا بتيك توك سلازم يتصرف وقل كم رهون نمتى يصير زي تصرف كلا يروح ده هلا تايدي أنا شايف مثل زي بلو ولا يجوز أنا سيرس ما نسينا نه جو نگر خنزارم خبرات نگر ما هي رياليتي ود هاي شايف مثل زي بلو انتي قبره ولا أنا حنت حرماس انتي تسمع حس
استنى جبت انت داويتي ما اريد اي ابينا عرفت ان حوش رحنا استنى ما اريد اي كم زي مش تحوي انا دنقي صوم زي صرفوا مثلا نجي خلاص انت ما تاذل لا عنها سمع سيده الله كنتين يزارب اخذتين نيره استنى ليش تبغى كم زي لك مش دنقي صلوا تقبل انا كم خلاي قرعه يلوم كاخي يبلغ اخي يكونوا من الوقت سيد حتى زي ስለዚህ ጻረፍ ኮላ ይመር ما نجم تعذبت سي كنت صارف تسمع حبه حيتفلت انا يتصرفني ولا مش عندي قال دراسنا قال امبر نراسنا قال امبر انت ايدي ودي انا زي عملوا له ነገር ግበራ ይምጽን ተፈጥሮ እዩ زي كاب صرفس انت يا اخي ወይ ካ صرفين حد سبتها كم صقله ስለዚህ منታይ كم يتصرف እሱ ማለት سي سمعي دغاني هون انا زي فلطني سب صرفنا ولا حد يسمع ولا حد تصرف ጋር تفلدهم زحور ካለው ዶ كلهم اوكي كلهم كم تصرفوا بمولهم حساب فتح بلو راسكم كمان حيغيركم تكونوا بهم انت انا حركه غيرك ما عمرها كنت ابي ما تيك توك يفلطني هو ما يتزم تفلط عمر بروحن نهلن بكومنت هيجي انت اللي مسيلك هذا بدك تربل عند الحسي كومينا نحن دوبل قال يا كوم زي اليوم بزعل صار قال لك هو هيجي حجي كم حوسنا لاكسي وحوس لاكسي ولا نقفل حمز بالكايو قال حاجه انا مش عندهم ما لابس كله قال كم دنا يلب زي كل كم دنا حوسنا صوتا قال ان شاء الله وانا عندهم كم راسنا قال ينبر كم قبل بما تحكوا قبل بما نريدهم كتصاروا مش ممكن زيهم كنت ثلاثة تقصنا يوم كذا نسهم قبل يا سمدا والله حريق قال واي قالت فوقها سيل حريق قال انا عبجهم ما داقوا فوق ذلك يقولوا حدا جي ينير لا هذا لا يقبر نيرو زصرفوا ويزدلوا سيل بدع الصوينه متصفونه كوري نيرو بزاف زي يعني هذا كرسي ما فعلت توكل لا يمسوا قبلت هو ازي راي هو زبد كزي له هو اذا سبت يا سيدي ام زغرم زحورا يا ترى حوشكم في الكل كرسي غيرهم مش حاول انا كها كرسي غيرهم نايرش يوصل لك يا زرع انا وحكي تسريسا حبشاوري هم يا وجيجا جيجا كويس كل سب يا جيجا تعرف كاب صرفتها يمو ولا حتى نقر يلا كاب صرفي زركب رابحه يلن حبشاوي انا كاب صرفسي انت خاطركب كالاي ممكن كحاسه تصرف قدمي نتسب مصراف كاسي اسخا من يغال انت هي تصقما بيفطر انا خم مسلني ننفسها غزي تبان زلها قدامي انا بزعما خزاربس ننفسيس غزي ايبان زلو ودلتاتيس ننفسها كبعات ما فلك انا اتزدو كابتن نتم تصرفهم سوات نسهم زروش حولوس رسح هو مسكو مزكلو لنفسها زي مبلاتي انا مثلا نفس صلا كم شنقت علوم يز ولا نسو شنقت اساتم تم تصرف زي نورمال تخز بله هو يبلم بركس ولا نسو كم بدحري سعري تقول لا زعيد مشان انا لحد قال بدل كامش نخلنا والد فيس كاتبه هو حاول ترى كمان فيس كاتبه زي جاي كم قالوا يسمعن عبد كان شون الرأيو كم حد ود بيلورس الماما هو زي جايو انا كم بزح زي سمع قالمو فلان انت قرابي كاتب له قرابي كاتب له ترجع تفتنيها نساء ترجع كاتب يا مالت بيرسونالي رهيب كاتردو سب رجع كجيجا زي ما حسب انت حفشاو كم حسب سب وإذا حسب جايو بس كم متر يا صاحبي وكم يكري وقتهم مالت انا جيجا انا يتريها يعني حبشاوي انا اي بلني حبشاوي والقاوي حجي بلا بفقراو قلمتها مزرخبنا انا فلما مس ولقا سبي بفقراو زرخبني مستقبالي من مستنوال ده يكون ولا انا خزور كله مستقبال ده امر مستنوال ده يكون كدقس كله مستحنت قال ده امر مستنوال ده يكون حبشاوي نعارا وكيله قال ولا نحاو نتنحታ طبعا نتسا تلابيسات زلا كايدا وينعودا خنقفن قصل كفنفنن على النمبر نخلنا والدا يكونس ولا نعاو نساو قسبيا مش ግን እቲ ካይዳ ትሳት ሆደ ዘላ መንገድ ላይ ሓደገኛ ወይ ካትወድ ኮይንስ ትሱ ዝሆደ ዘሎ መንገድ ላይ ሓደገኛ እምበር እትሰብ ከም ሰብ እንተረዲኻ
እጥቆን መንገድ ተብልካያኮ ነዚ ዝነበሮ مش ደስኻስ እሱ እኮ ይጽሎ እንት ዝነበረ ህይወት ተወከል حرسب أفهم ما قد ويك عماتي أول ويك عماتي دك تبعتي أنت نيرة ملسا مخبز نورت أنت هاي حسبة ويك حسبة نتيجة نور هي وتيجي الله يفوفوني كذكره والله سينبع كم زيد نيرة يبل حجي نقول لسب أتاك مقبار زي كونه أنا بقول كذا فرد أنا بقول كفرد على حجي نتسبزي نقول لنا زي كونه قدام لنفس خاي نفس أنا نفسي كلا فعلا إنه هذا قدام نتكلم من زخان النجار أكم زفورة أو نجار أنت قاتي مكاولا نتاقوال ده أختبر على كامر أوالد اكتب لي كان وعليك حدير كان أقوال خاص ما تجمع مساك مرعيت فما حصل زي كاقوال خامس كاقوال يا زير كا ولا تصلا أقوالكم ولا نوال كم زين بلنا أقوال خاص فحنقول أقوال خاص ولدها هو عبد قال سوات من اللوسي عنك فكر أما كمزي قال سرحي كان برايت خلني خالكايا بزو حي مسلو مني كان يقول حفتي يبل كاندي بتحفت خمر ايا شهر داكاي قال هاتلو قال جناي قاطام حفتي بتحك حفت قالو بومدون دراي يردو حفتي يبل كان هاتلكايو حفت ما تقول حوبخا متعبيتخا اذا تفضل هيوان ولا نشون جنبتي قطع اندايركت بقى ياتو تقالو دوم ابو اجي ازي ولا خرا يخون ولا حفتها زي بلوم تكون اتادوم انا زبلو صنحو نزي مسل موناتو سي حفتها جاي حدا سب وي حوخي كايا تقالس لك ناب حوا ودبا وددا دري تري خوينا حوها زبحال دي جنابنا السخم ولا داعرو تيكون مبر حواتيكم لاي تل ابصراح تفضو متعبي تخا ابسدت تفضو كل حوكاي بس نايغواز لنزارو زلنا قد انت قال هو انت بارس حفتها وي حفتنا او صها ادنا بخال تن ادمز وسنا خوانا دلتنا اجي كم زين دبل كاينس نمتاي زي يردوم سبات انا طالع زي يردن طالع هجا حدا ود بديلوا نقول له مودات نصلع مالت زكي جاي وي حانتو قال بديلاتسي نقول له نوال كصلل مالت نجيجايو كلهم قوم يقولوا مالك يكون ناقدر قال سبين يفرايو ولا عايز قاط من لسي نقول له مودة ده نقول لهم كم زيد قال زبلان له ما حاجت كوين نقول مالك قالت تجي تردني قلنا بحق تردي ونسي يقول فوق ده تتصدق كم لا الورد كن هيردني قال فوق هني معنني كم زين الدس تردي ونس قول فولو بقى قول فوس اللون ولا نحنا تمودتهم نقول فول لنا ولا دي نزي يمثلناتي حساب مالتي ودا هيرت من لا ነገር ተላ مولولا يا ان تزرب تزاري بوي اوريدي يا كم زبلوي كملنا ولا انا حسبنا ابت مستقبل كا ساعات ግን خمسة زلقه عينات تحساسبات غردا كاس غزي وستلكاي من حدا نت زبدلك اوكي غزي وستلكا ولا عملتات انت حبشاو نقولنا والو كان هو لما ودات كتب الدولم مالت زي كونه بتناي امنت بوتا امبر نات كان امنت بوتاسي كم بنا امنت بقى مره تحت يخون كم مش لك انا امنت حجي سخاسي ديب الفكر كان حنتو قال بقى مره همزي كابوش تقامين كفكر كان قال ابزح مسايتات قال حسيب قال حر 10 عام 5 عام كتكونوا زلك مساء كل نغرات كاس مساء طراي بزعبا أترى بزعبا مسألة خاطر تحلم تحسب إني أركب مونغا هند بالكلفات كغيراسي كل كيرك أخابل عندك عن شو كم أمنت كتحدر I know يرد عني مالت كم صاحب تاي تقول لها ولا بعندك عزي كلن حدا يكونن ولا نزكو فوتوكي كلن حدا يكونن كلنا ناتن بارك الله ناتن تصبق له ولا أنت بيجي حارين وانيرو أضغف تلابس وزول التكبارات وكانت بحري أنا أفلك كاينوني نعو وكان نسو وندحرق زي يتصلي انت عنت طبعا انت عنت بحر انت عنت كسعي يحلف انا سنايب حق لي خمزي تبل كم حجينا انا حجي نايب حق لي بفقره تتسللس ويزبل نير يبلالو انا وين يبل حد عليك يا صاحبي ولا ريدي انت مالتي تمليش كاتري والله تساز نمبر كايا بجيس هو نابكم انت تيمي بل فقري تاي قد سني وكاي ترد ان ذاته هو نغير تاي قد سني ما عرفون دخول الزول نير ابي خبت حلو تدان ولا يدي لك لو غني من مره بقى غني لا بحقني تي انا زبلا زلخو كن تاي اوتكو اي نو كنت بلو زلها نتي بقى نتي زفقركا وي زفقرت زفقرا نزي بيرسونال بقى
ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ክትፅዕሎ ወይ እውን ብድሕሪኡ ዘይክትኣምኖ ክትምለሶ ገለ ዘይትኽእል ገለ ክትኮን ትኽእል ኢኻ ወላ እንዳፍቀርካ ኢኻ ግን ኣነ እቶም ዝገርሙኒ ነገራት ሓንቲ ጓል በዲላቶ ምሲ ንኩለን ዋልድ ነወለን ዋልዳ ነወለን ከምዚ ከም ዝብሉ ወይ ተነዋልድ ካብ ሓደ ወዲ በዲሉ ብብዝሕ ኣነ ሕጂ ኣብ ዋልድ እየ ዝሪኦ ኣይደነው ከመይ ትሪእዎ ንስኹም ኣብ ዋልድ ከም መሓዙትካ ኮይነን ዘመኽራኻ ወይ ገለገለስ ኣብ ልዕሊ ነወሎ መወዳዳ ከምዚ እንዲኦም ገለ ክብላ ጌጋ እዩ ሕጂ እዚ ብኻልእ መገዲ እንታይ ብኻልእ ኣዘራርባ እንታይ ይኾን ኣሎ ወላ ንዓያ ኔውካ ትብለን ዘላ ተተረዲእዋ ማለት እዩ ወይ ተተረዲእያቶም ንኩሉ ሰብ مش حسابا قالت كافلن الله كحجز زخون الشجر كم تنتحجاجو ناي محبراوي هيوت قال كم حزها نقول له مودة دا سيركم اللي خم تقول تلاسي ولا أنا عايز أتسجع عمليات جورا نزل بخال الزرارة ولا نبقى أنا حوا مالتي هجي أنا بلابزي I think نبقى النور تكون الله نتسب أنا هم مثلا نايفار نجرس سنكسار برزياس نقبلت مالتي صور الزرارة إحنا خينا هو نمبر تحدى مر هل زبالة فقر كله ما يتحدى قرب الناس يخو ما يتحدى الناس أنا حقا هاي خي كله ما يتحدى الناس يخو حجي قلبتك كم الفقر درف مش الله نسخة فكر فقرنا برني فقر خودا إلى قريبي نقر فقري نواي تقمتلو أنا خفكر راس نساقر لني ما إيه هذا درف زين ولا يفلت هذا ناني سيريس حكي زي سيريس حكي يا حجي كومي بقى أنا يفعل من تاي كاب كون نجر سلزو سرقة حكي ذو خمسة الله أما أرجع سكورة تهاتا تلتنا يلوم صانحتنا نزي مسل نيرو بخالو مدب كسابنا من لسكم سسناي تطعمنا أخوكم كورات تهاتا تلتي we love you guys share subscribe comment هاي تقادفنا كاتسالي كنمصوكمينا مزوم أبو كساب نمصوكم حبيبكم تهاتا تلنا Thank you so much تدوروا لنا متحبار share comment subscribe أبزدلهم معايا كتماتات next time إن شاء الله I hope جرمن وي سويس وي بقى زمرتوا زمرتوا معادي كتما بلجيم وي كا UK